أنا الطريق بعزومي وبهمتي وامجادي. أنا الطريق من يومي كلي فخر بأجدادي. أنا الطريق أنا الطريق بعزومي وبهمتي وامجادي. أنا الطريق من يومي كلي فخر بأجدادي. أنا الطريق فطر يا بيت الحب بدنيا قايدنا، أميرنا بالكون يا معلي رايتنا. قطر يا بيت الحب بدنيا قايدنا، أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من حلقاتنا الأسبوعية رواد النجاح. وكما عودناكم كل أسبوع أن نستضيف ضيفا مميزا، ومن زاوية رجال الأعمال رحبوا معي بالسيد محمد نجيب الصباغ، طبعا إحدى الكفاءات السورية الموجودة داخل دولة قطر، الذي بدأ حياته العلمية والعملية من الصفر وصولا إلى تأسيس هذا البزنس. اليوم معنا قصة نجاح مميزة مع شخص مميز. في البداية لو نبتعد قليلا عن الألقاب ونعرف السادة المشاهدين، من هو السيد محمد وكيف كانت بداية حياتك العلمية والعملية وصولا إلى تأسيس هذا البزنس؟ أهلا بكم وبالسادة المشاهدين. بداية شكرا على التعريف. كما حضرتك ذكرت، اسمي محمد نجيب الصباغ. نعم. هويتي طبعا نحن من سوريا، جينا على قطر من 25 سنة. بدأنا بمشروع تأسيسي بسيط، ما كان مشروع كبير، وكان عبارة عن تصنيع أثاث وكل ما يخص الخشب. جميل جدا. والحمد لله رب العالمين، خلال السنوات الماضية وعبر الحقبة الهامة اللي مرت فيها قطر بآخر 12 سنة، طبعا هذه الحقبة لابد أن نشير إلى سمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة الثاني المؤسس. نحن بنحب نطلق عليه هذه الكلمة مؤسس العهد الجديد بقطر، وباني هذه الحضارة يعني التي أصبحت على مستوى العالم بكل جدارة. وطبعا بالتأكيد نثني على أيضا دور سمو الأمير تميم بن حمد الثاني وما قام به من خطوات هامة وجريئة رغم كل التحديات على مستوى المنطقة وعلى مستوى العالم بالنسبة للسوق العالمي والسوق الإقليمي. واستطاع أن ينهض بهذه البلد إلى أن وصلت إلى ما هي عليه. وقريبا سوف نشهد طبعا مونديال قطر، الحدث الأبرز بالمنطقة، منطقة الشرق الأوسط والعالم أكيد. طبعا أخذوا هذا الاستحقاق بجدارة. أكيد طبعا هم داعمين للسوق، يعني هذا اللي لازم نحكيه بتجرد. يعني هم داعمين للسوق كتير لحركة التجارة، لكل الشركات الصغيرة المتوسطة الكبيرة. يعني كتير ضروري أنه حكام البلد يكونوا داعمين، هذا بينجح الأعمال أكيد. يعني نحن الحمد لله اليوم نمتلك يعني مصنعنا الخاص فينا بتصنيع الأثاث
ونمتلك شركات ديكور بتنفذ جميع أنواع الديكورات الداخلية. طبعا احنا بنتمنى لك في البداية كل النجاح والتوفيق، واحنا سعيدين باستضافتك اليوم. خلينا نتكلم بشكل اوسع ونسلط الضوء على البزنس اكثر، ونخبر الساده المشاهدين عن مرحله التاسيس. كيف كانت مرحله التاسيس داخل دوله قطر؟ نعم. هون لابد ان نشير ان السوق القطري يعني سوق يكافئ المجتهد. يا سلام. رائع يعني. نعم الحمد لله. نحن اهتممنا بكل التفاصيل، اهتممنا بتنمية المهارات لدى يعني عندنا بالمصنع على كل المستويات، وآمنا بالتخصصات. يعني نحن ما عندنا يعني حد يشتغل كل شيء، كل شخص له مهام محددة. اهتممنا بتنمية المهارات، هذا يعني رقم واحد. اهتممنا بتنمية مهاراتنا، نحن واكبنا التطور، حاولنا قدر الإمكان أنه نكون على مستوى يعني الطلب. الكاستمر هون بقطر كثير دقيق وكثير مذوق، وناس ماشيين مع الحداثة خطوة بخطوة. يعني هاي بدون أي مجاملة على الإطلاق، هذا الكلام كثير واقعي. لازم يكون في أبديت دائما وأبدا. لازم يكون في أبديت. إذا ما كان في أبديت لن تلحق يعني بالسوق. فنحن الحمد لله من بداية التأسيس وحتى يومنا هذا نحن بنحاول نكون بمستوى السوق ونكون مواكبين للسوق. طبعا. جميل جدا. نعم. طبعا لكل مجتهد نصيب أكيد. الحمد لله. اليوم أنت استطعت أنك تأسس البزنس الخاص فيك. اليوم أكيد هنالك خدمات مميزة استطعت أنك اليوم تقدمها للكاستمر. لو نسلط الضوء على البزنس أكثر ونخبر السادة أيضا المشاهدين عن الخدمات اللي بتقدموها بشكل كامل. طبعا نحن أي منتج بيطلع من عندنا من الشركة عليه ضمان مدة 10 سنوات، وفي عندنا فترات صيانة، وفي عندنا فريق صياني متخصص. أحيانا إحنا بنتصل للناس قبل يعني الطلب وبنروح بنعمل صيانة. أحيانا بيطلبونا بنبعث فريق الصياني. هذا من حيث الخدمات. من حيث خدمات أخرى نحن لا نبخل إطلاقا بالنصائح على يعني زبايننا الكرام بمختلف المجالات. يعني أحيانا كتير بتعرف الديكور هو شامل، يعني واسع كتير. بيكون في عندك خليط من الخشب، الرخام، الزجاج، الأصباغ، ورق الجدران، الباركيه. هذا المزيج بيحتاج ترتيب، والترتيب هذا مثل المعزوفة الموسيقية. لو طلع أي خطأ حيظهر ويشكل عبء كبير على ما يليه وما قبله. احنا الحمد لله يعني لا نبخل بالنصيحة. خبرتنا كلياتها موظفة لزبايننا الكرام، ومعظم على فكرة الزباين عندنا يعني أصدقاء وأخوان لنا. يعني احنا كونا علاقات صداقة كثير مهمة بهاي البلد بسبب عملنا. نحن جينا ما بنعرف حدا. اليوم العمل طبعا تطور وأصبح علاقات الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. جميل جدا. من صدق الناس شركهم الله. طبعا أكيد كما ذكرت وتطرقت أستاذ الكريم في البداية على أنه المنافسة داخل دولة قطر شديدة جدا. طبعا. فهنالك بيئة خصبة للاستثمار، وأيضا نعمة الأمن والأمان الموجودة داخل دولة قطر ساعدت على نمو الاستثمار. لا شك طبعا داخل دولة قطر. طبعا. فلو نتكلم أكثر عن التميز، فلو نتوجه لك بسؤال، تفضل. ما الذي ميزكم في ظل هذه المنافسة الشديدة؟ يعني طبعا أشكرك. يعني نحن الحمد لله في تحديات كتير كبيرة. السوق في شركات عملاقة، في ناس رائدين بهذا المجال من سنوات طويلة، وفي شركات قبلينا ب40 سنة وب30 سنة. العمل
ما بيتطلب معجزة. العمل لو اشتغلنا، أنا بنصح أي شاب في بداية طريقه، أنت لو اشتغلت بمثابرة وحبيت عملك رح تنجح. طبعا الموضوع التكاسل على أنه أنت تتابع الحداثي وتتابع هذا الموضوع خط أحمر. لازم مثل ما تطرقنا قبل شوي بالحديث أنه لازم نحن نتابع أبديت لكل شيء يخص يعني حياتنا سواء الشخصية أو بالعمل أو بكل شيء. أكيد. نعم. أكيد. طبعا بالنسبة في نقطة سألت عنها بحب أنا أثني عليها كثير، نعمة الأمن والأمان. الحقيقة هذا البلد من البلدان القليلة جدا بالعالم اللي نحن يعني صدق احنا احيانا كثير بننام وننسى الباب مش مسكر. السيارة كذلك الامر، انت ممكن تنزل تجيب اغراض مثلا تترك السيارة شغالة عادي. الشوارع كلها مراقبة، مترو مراقب. الزوجي او الابنة من اي منطقة بدوحة انت ابدا ما بينشغل بالك اطلاقا عليها. طبعا هذا كمان متشكر هون وزارة الداخلية العين الساهرة كثير بقطر، كثير حقيقة بيأمنوا وبكل هدوء ولطف كل ما يلزم لراحة المواطن. طبعا احنا المواطن والمقيم طبعا. أكيد. نعم. احنا بنوجه لهم من هذا المنبر طبعا وأسرة البرنامج كل التحية. نعم. تطرقت لموضوع جدا مهم، نعمة الأمن والأمان. هنالك قاعدة معروفة في العالم تقول إذا وجد الأمان وجد الاستقرار وجد الاستثمار يتبعه الازدهار. طبعا. اليوم دولة قطر هي من الدول القلائل في العالم المزدهرة. نعم. لأنها اللهم لك الحمد طبعا تنعم بنعمة تسمى نعمة الأمن والأمان. نعم. فهنالك أيادي زي ما ذكرت وعيون ساهرة طبعا على أمن وأمان هذا البلد. نعم. فلو نتوجه من هذا المنبر برسالة إلى سمو الأمير وسمو الأمير الوالد، رسالة من القلب نشكرهم على نعمة الأمن والأمان. أكيد الكلام لا يعبر عن ما في داخلنا. بصراحة في كلمة الوطن حيث الأمن والأمان والاستقرار. أكيد. هذا هو الوطن. أكيد. قطر وطننا الثاني أكيد. قطر حبيبة وعزيزة وغالية على كل الموجودين فيها. أنا ما عندي أدنى شك، أنا كثير بقابل ناس ومن كل الجنسيات بقطر. قطر كثير كثير عزيزة وغالية على كل الناس من حولنا. سمو الأمير الوالد الله يعطيه طول العمر والصحة والعافية إن شاء الله، بذل مجهود هائل. سمو الشيخ تميم بن حمد الثاني بذل مجهود كمان هائل بهذا المجال. والشيخ تميم بيتميز بباور وطاقة انرجي، يعني انت بتشوف هذا الشخص، بتشوف الشباب، بتشوف القوة، بتشوف يعني الكبرياء، العزة، الشموخ. بنوجه له أكيد تحية كثير كبيرة يعني وشكر كثير كبير على كل شيء قدموا لنا إياه، وقدموه طبعا لكل اللي عايش بدولة قطر من مواطن أو مقيم عبر السنوات الماضية. لكل إنسان نظرة مستقبلية. نعم. وسقف الطموح زي ما ذكرنا مفتوح للجميع. فما هي نظرتك المستقبلية لدولة قطر في 2030 وأيضا للبزنس الخاص بك؟ نعم. بعد التحديات اللي مرت فيها دولة قطر. نعم. وتجاوزتها بكل جدارة. نعم. استطاعت تجاوز كل التحديات من سنوات عديدة، أزمة 2008 وغيرها من الأزمات، أزمة كورونا. بعد التحديات هذه كلها وما أثرت هذه التحديات إطلاقا على وتيرة العمل والإنتاج، نستطيع أن نتفائل أكيد بالمستقبل. ودائما هم بيفاجئونا بالمشاريع الجميلة وبالرؤية، ما شاء الله رؤية في لجان قائمة على هذه البلد وعقول نيرة ما شاء الله إلى الأمام وإلى الأعلى دائما إن شاء الله, إن شاء الله. إلى الأفضل. طبعا تكلمنا عن دولة قطر، نظرتك المستقبلية للبزنس؟ البزنس بقطر بخير، يعني بجملة مختصرة البزنس بقطر أكيد بخير. عايشنا كل الظروف وكنا بخير. أكيد البزنس بيمرض، يعني أي بزنس معرض يعني
يعني مؤشر بياني، في صعود في هبوط، لكن دائما كان المؤشر فوق الجيد يا بقطر. سلام. نعم. يعني الأب دائما موجود والداون خلاص وصلناش نسمعك. ما أتوقع. يا سلام. بالسوق القطري أكيد لا. يا سلام. نعم. طبعا وراء كل رجل عظيم امرأة. أكيد. أكيد هنالك طبعا زوجة كانت دائما، خلينا نقول، هي الداعم الأكبر لك في مسيرة حياتك العملية. الحمد لله. طبعا إذا كان البال زي ما بقولها مرتاح، الإنسان عطاؤه بيزيد. فاليوم بدنا منك كلمة للامرأة اللي كانت ساندتك. أشكرك جزيل الشكر بداية على هذا السؤال. أنا يعني مدام نجوى زوجتي، نوجه لها كل التحية طبعا. الله يبارك فيكم، شكرا جزيلا. واكبت معي كل لحظة بحياتي بصبر، بتفاني، بعطاء. وأكيد أنا أؤيد المقولة وراء كل رجل عظيم امرأة عظيمة. أكيد. نعم. فالحمد لله أسرة يعني رائعة اللهم بفضلها طبعا أكيد، ومتابعتها أكيد، لأنه أنا كثير مشغول دائما بالشغل، وهي إنسانة الحقيقة يعني عطاء من رب العالمين. طبعا من حظي بمرأة جيدة في الدنيا كأنما حيزت له الدنيا وما فيها. نعم. طبعا احنا بنتمنى لك كل النجاح والتوفيق. شكرا. واحنا من هذا البرنامج بنوجه طبعا زوجتك كل التحية والتقدير، لانه الامهات اليوم هم ايضا مش بس صانعين اجيال، ايضا هم داعمين للمجتمع. نعم اكيد. طبعا اخيرا وليس اخرا، اكيد هنالك بطاقة شكر لإنسان كان داعم لك في مسيرة حياتك. أكيد طبعا. فاليوم بدنا نهضم حق الناس اللي كانوا، خلينا نقول، سبورت لك. كمان أشكرك على هذا السؤال. تفضل. أشكرك جزيل الشكر على هذا السؤال. طبعا دائما بالحياة في ناس، خلينا نقول، معربين لإلك، مكتشفين مواهبك. طبعا أنا الفضل الأكبر بكثير أشياء بحياتي للمرحوم والدي الله يرحمه. ومن ثم في عندي شخص عزيز على قلبي كثير، وصديق وأخ، بوجه له كل التحية، أبو حسام. أكيد بوجه له كل التحية. الله يبارك فيكم. أبو حسام دائما كان يسدي لنا النصائح، كان دائما غيور علينا أكثر من أنفسنا أحيانا. طبعا هو ومدامته أكيد، مدامته أكيد كمان ساهمت بالقدر الأكبر بحياتنا. نعم. هدول من الأشخاص المميزين جدا بحياتنا. في كثير طبعا من الآخرين الحمد لله، يعني محبين كثار. طيب احنا طبعا عشان ما نهضم حق أحد، لكل إنسان كان داعم لحضرتك. نعم. للأسماء التي ذكرت وللأسماء التي لم تذكر، كل الشكر. احنا بنوجه له كل التحية. نعم. واحنا سعيدين جدا بوجودك معنا، واحنا سعيدين جدا لأنك كنت أحد ضيوف برنامج رواد النجاح. شرفت. شكرا لوجودك معنا، شكرا لهالكلمات الطيبة واللقاء الطيب. أشكركم. وإحنا بنشكر دعمك الكبير لهالبرنامج. شكرا لك، وإن شاء الله من نجاح إلى نجاح. الله يسلمكم، وشكرا جزيلا لك ولفريق العمل جميعا، شرفتونا. بارك الله. أهلا وسهلا. مرحبا، أنا تمام الصباغ، ابن محمد الصباغ، مدير شركة السارية. بشكل عام نحن هذا معرضنا بالوكرة. لما بنيجي بنحكي عن معرض، بنعمل ديسبلاي لكل الأشياء اللي ممكن الزبون يحتاجها. بشكل عام مثلا هون عندنا أنواع من الخشب وأنواع من شبيه الرخام. هدول الأشياء مثلا بتستخدم في المطبخ، بتستخدم في ديكورات البيت مثل ستاندات التلفزيون وهالأشياء. لما بنيجي بنشرح لزبايننا، بنعطيهم سامبل لطريقة التصميم. عندنا مثلا مثل الحفر هذا اليدوي، وفي عندنا شو اسمه الازاز اللي بيكون محطوط مثلا عشان لا يبين الاشياء اللي جوا.
هون مثلا عندنا انواع خشب مختلفه تنحط على الخزاين اللي بالبيت، الاضاءه المخفيه، الرفوف تنحط عليها مثلا مثل الميك اب، الساعات، الاشياء اللي انت بتحتاجها بالبيت. طبعا ديزاين عديد، ولكن نحن بنختصر الديزاين بانه نورجيهم انه اي شيء ممكن، مثل الديزاين اللي محطوط البسيط هذا اللي هون بيعطي لمسه كثير حلوه، وطبعا مساحات التخزين الموجوده كلها. بمعرضنا بالوكرة طبعا بيجي عندنا شغله متميزين فيها بانه بنعرض لزبايننا 3 انواع من الابواب، باب موجود من الداخل، باب موجود هون، وباب موجود بالكفر لانواع وديزاينات مختلفه. هذا الباب على سبيل المثال بيسمى سيمي سوليد، بيستخدموه بعزل الصوت بغرف الاطفال، بالمطبخ، باشياء ممكن تستخدمها يعني لتكتم الصوت ما يطلع الصوت لبرا. هون عندنا نوع ثاني من الباب، هذا الباب يسموه سوليد اللي هو مش عازل للصوت مثل السيمي سوليد، ولكن عليه ديزاينات مختلفة. طبعا لما يجي الزبون لعنا هدول بعض السامبلز اللي موجودين عندنا، الالوان المختلفة، كل زبون بيكون عنده طلب مختلف. مثل هذا مثلا على سبيل المثال، هذا كفر بينحط فوق، طبعا معمول من الخشب الطبيعي، ووتر بروف، وبيكون عليه ضمان من 10 ل 15 سنة على حسب النوع الخشب اللي بتختاره. كل المواصفات وكل الشغل اللي معروض عندنا على صفحة الانستغرام او الفيسبوك هو صنع في شركتنا، ومحطوط عليه اللوجو، وبيكون عليه ضمان من 10 ل 15 سنة. بشكل بسيط عندنا انواع مثل هاي، هدول السامبلز اللي بيكونوا موجودين هون هي اشياء بتتلبس على الخشب من ديزاينات مختلفة. بنورجي طبعا جميع الديزاينات لزبايننا اللي يختاروا منا عشان ياخذ معنا وقت تصنيع اقل، ويكون الزبون عنده فكرة لما بيجي بده يشتغل. هذا تصميم مثلا هون المودرن، بندمج بين تفاصيل المودرن والكلاسيك بحيث انه يختار وحدة منهم. طبعا لما نخلص من الخشب عندنا شغل التنجيد. شغل التنجيد لشركة السارية، نحن بنقوم بشغل الخشب كامل والتنجيد، وعندنا طبعا على صفحتنا بالانستغرام وبالفيسبوك كثير من الشغل، كثير من الاكزامبلز اللي ممكن تشوفوهم للانواع او اختلاف الالوان اللي ممكن تختاروها. واخيرا وليس اخرا عندنا الجبس. نحن كشركة السارية بالجبس خصيصا بنشتغل شغل كتير حلو وكتير كبير، وعندنا ديزاينات كتير مختلفة، لكن يعني نحن هون مشتغلين شوي بالأسقف، شوي على الجنب، ولكن بس تفوتوا على صفحتنا ممكن تشوفوا شغل أدق من هيك وأصعب من هيك اللي احنا بنعمله بشركة السارية.